عمر حبيبي أنا ها الليلة النتيجة زي ما وعدتني حتيجي الأول. اي. الله يغطي ويداري عليك إن شاء الله وينجحك يا ولدي. عموري. اي. انت لسه قاعد ما مشيت المدرسة؟ اي. ها حتيجي الأول ولا ما حتيجي الأول؟ اي. تمام. صحيت يا بابا قلت كان جيت الاول حتجيب لي العجلة. ايوه حاشتري لك عجلة بس انت تعال الأول. تمام؟ تمام. مالك يا سارة انت تعبانة ولا شنو؟ عيانة شوية، حاسة بإنه مصدعة، جسمي مكسر، لكن الحمد لله هسه كويسة. متين الكلام ده؟ يعني أسبوع كده. هسه انت كويسة؟ الحمد لله كويسة. عشان اجي يلا ماشي. خلاص تمام، موفقة يا عمر. الله يغطي ويداري عليك يا ولدي. حرام عليك، لكن اسبوع كامل تعبان وما تكلميني. عارفة ظروفك كعبة، قلت ما في داعي أشيلك همساي. كده هسه روح ارتاحي، الله بسهلها. ابراهيم كيفك؟ تمام والله يا محمد. ابراهيم يا اخي محتاج لي 1000 جنيه يا أخي. مالك؟ زوجتي دي مريضة في البيت بس محتاج القروش دي اوديها بقى المستشفى بس. والله انت عارف يا محمد مصاريف ذاته بقت صعبة جدا جدا. انت عارف انه اولادي هسه حاليا محتاجين قسط المدرسة وانا ما عندي ذاته القروش ذاته بقت ما في يا محمد. انا ما عارف اجيبها من وين انا يا محمد، يعني الظروف صعبة جدا جدا، انا ما عارف خير. اوفر لك من وين. خير خير يا زول. لكن ربنا بيعوض. عباس كيفك؟ مرحبا والله. تمام والله الحمد انا لله. محمد كيف؟ الحمد لله والله. صحتك كيف؟ تمام مين مين. تفضل. يا عباس يا اخي محتاج لي 1000 جنيه يا أخي. زوجتي دي مريضة شوية بس دار ودار المستشفى يا اخي. من وين؟ من وين يا محمد؟ امس انا مشيت بضحتها والله، السوق كان القروش كله شال مني. الشيء الفلاني بقى في الشيء الفلاني، قروش ما في يا محمد، ما في والله، ما في، خير خير. ما في قروش يا اخي. كيف عنا؟ ده انا القديم ما اقدر اخلصه. عندي انا حفرة، عندي حفرة، حفرة، عندي حفرة. قروش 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 كيف معك ما في. مالك يا محمد مهموم كده؟ والله طلعت عشان ابين قروش انه اوديك المستشفى ما لقيت اي زول يديني. بتتسهل إن شاء الله بإذن الله، من ربنا بتتهون. أقول لك كلام، نضرب لي على أخوي بحلة. علاء ده لكن قبل كده ضربنا له وحتى باع تليفونه عديل عشان يدينا. هي لكن مع علاء أخوي ما مشحود علي. كده خلاص بضرب له ان شاء الله يحلها. بإذن الله بتتهون. أوه، أبو النسب يا أبو النسب. يا علاء الدين كيفك؟ إن شاء الله كويس يا أخي. والله كويسين يا علاء الدين، بس سارة دي تعبانة شوية والله يا أخي. ما لا سارة؟ تعبانة لازم أسبوع كده، بس أنا كنت محتاج لي 1000 جنيه علاء الدين يا أخي، إنه وداها المستشفى. خلاص أنا جاي عليك، جاي عليك هسه. خير ما بتقصر. سارة ضربت علاء الدين قال جاينا. سارة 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 بتردي مالك يا سارة؟ سارة سارة سارة. لا حول ولا قوة إلا بالله.